السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم بخير ان شاء الله. اليوم غنحضر معكم الخبيزه. راني نسيت ما صورتهاش فاش كنت كنقطعها، ودابا خوتي راني قطعتها وفورتها، وها هي خوتي، هاي فورتها وعصرتها من الماء اللي كتكون كتطلق الماء بالشبكه ديال الكسكاس. كتبقاي توركي عليه بالمغرف بحال هكايا حتى كيسيح داك الماء، حتى كتنشف وكتحطيها اخوتي. ودابا غنحضروا ليها la sauce اللي غنديروا نصايبوا بها. دابا خوتي كنقطعوا شوية الربيع، واخا الربيع قطعناه درناه مع حتى هو فار، وغنزيدوا شوية الربيع. كنقطعوه بحال هكا، ونحتاجو الثومه بالزيت، ونحتاجو حامضه، نص حامضه، ولكن نخويوها بحال هكا، نخليو غير الجلدة بحال هكا باش سميتو باش نقطعها طريفات حتى هي تكون مع la sauce كتجي زوينة. وضروري اخوتي ما نستعملو خوتي هذا الحار وزيت العود، كاس تاع زيت العود. هانتوما خوتي كاس تاع زيت العود نحتاجو. دابا اخوتي كنقطع في الحامض. نقطعو دابا خوتي الثومه. الثومه خوتي غنحكوها. غنبقاو هكا خوتي حتى كنحكوها كاملة بحال هكا. ودابا خوتي من حكيناها معلقه ديال تقريبا ونص ديال الثومه. ودابا خوتي نبداو نديرو في العطريه. ها نتوما خوتي دابا حطينا الربيع والثومه والحامض مقطع. دابا خوتي غنحتاجو معلقه ديال زيت الحارة. نتوما غديروا، انا عندي كتواجد عندي هذه حارة، نتوما غتستعملوا الهريسه. انا عندي هذه، انا الهريسه ما عنديش، غندير هذه حتى هي احسن من الهريسه. والزيت العود، كاس تاع الزيت العود. غنستعمل سميتو معلقه ديال الكمون، غنحتاج اخوتي معلقه ديال العرق، معلقه ديال العرق والتحميره، معلقه كبيرة ديال التحميره، ومعلقة ديال العرق كبيرة، ومعلقة كبيرة ديال الكمون. خوتي غنحتاجو ثاني الزيتون مشرمل. بحال هكا اخوتي، ها هو حتى هو غنحطوه بوحدو، نحيدو هاد الخيزو. من بعد دابا شنو غنديرو ليه؟ غنشحروه وغنديرو حتى مطيشه. مطيشه عندي انا هادي كتواجد عندي، هادي حارة. وخوتي هاني عند هاي سميتو جوج قرعات ديال المطيشه اللي غنستعمل. جوج قرعات. وغنشدو خوتي هاد الكمينه وغنديروها تشحر في البوطه. دابا راني خوتي نسيت الملحه، ها هي حتى هي الملحه. وخوتي غنخليها دابا تشحر، ومن بعد ما تشحر غنرجع معاكم. ودابا خوتي غنكملوا حيت هاي بدات تبقبق باش ما توكلش لينا الشرموله، غنشحروها معاها. دابا غنحطوها، نخويو شوية بشوية ومع التحريك. طيب مع الشرموله غطيب. نزيدو شوية الزيتون. خوتي غنحركو مزيان بحال هكا. غنخلوها دابا باش غتبقى الشرموله غتطلع الفوق، وغنوريكم كيفاش. خوتي مع التحريك ها هو هانتوما شوفوا كي ولات دابا. كي كنحرك نغطوها وكل دقيقة نحرك باش ما تلصقش لينا لداخل. شوفوا خوتي كي جات. حنا نسدو عليها عاوتاني ونقصو على البوطه. وها نتوما خوتي دابا نقص عليها البوطه. راني بدلت الكميله، هذه زوينة جمعتها باش حيت عندها غلاقتها، الاخرى ما عنديش الغلاقه، هذه عندي الغلاقه بدلتها. ها هي خوتي طابت. انا من غنحط شلايض ونحط هذاك الشيء ديال الغدا ونقدمها في الطباسل ونوريكم ان شاء الله. اللي عندكم في الدار هذا الشلاضه ديروه. ها هي اختي غنخوها. ونديرها دابا في الثلاجة بما بردت بما صايبت هادشي، وندير لها الطريق ديالها غير زيت العود ومليحه وبزار وشوية الخل. دابا خوتي غنشوف هذا فين وصل. هانتوما خوتي كي ولا. سمحوا لي على الاضاءة اللي ما كانتش دايرة. خوتي راه هو كيطلق الماء، كيبقى حتى كيشرب هو داك الماء ديالو، هو اللي كيطلقو كيبقى حتى كيشرب. ندوقو واش طاب ولا لا. باقي واحد شوية خصو يطيب. غنرخف عليه البوطه دابا ونسد عليه بحال هكا ونخليه حيت باقي شوية. دابا غندير معكم غندير حتى الدنجال مقلي، déjà غسلته. دابا خوتي غنقطعو باش نقليه، نقطعو دواور رقاق باش يجي رقيق زوين، يجي مقرمل. بحال هكا خوتي، مع هذه كبيرة خوتي غنقسمها على الوسط، غنقسمها على جوج بحال هكا، عاد تقطع دوائر. بحال هكا خوتي. هادي لوكا هانتوما خوتي هانتوما عندي حتى هادي. هذا نكتفي بهذه، غنلوح هذه نكتفي بهذه القدر. دابا خوتي غنخليها على جنب وغنحل عاوتاني نشوف هذا واش طابت ولا مع تحريك نحركها عاوتاني. نزيد وحده نشوف. بقى واحد شوي عاد غنكملو. دابا خوتي نشوفوا هذا، نشوفوا الفلفله واش بدات طيب ولا لا. نقلبوها. بدات طيب. دابا شنو خصنا نديرو؟ درت الفونكي، درت شلاضه، درت الدنجال. غندير اخوتي نقلب طاب. بس نسالي شوية، نسالي عاد نبدا نقلب بطاطا. خوتي غنحضر معكم هذا la sauce اللي غندير فيه سميتو، اللي ندير فيه الدنجال ونوريكم. كنحتاجو نستعملو معكم هنا، كنحتاجو الجبن نديروها، كنحتاجو force، كنديرو شوية force بحال هكا. الا ما قدناش غنعاودو ثاني نصايبو واحد من جديد. كنديرو معلقه ديال العرق، كنديرو فيه معلقه ديال التحميره صغيرة، غير صغيرة. نص معلقه ديال البزار، كنديرو مليحة، مليحة. كندير واحد الرويس ديال الثومه يكون صغير باش يعطي النظر. سير خدي المغسل في الميكا الصغير، سير جيبي، سيري جيبي البلاستيك اللي جبت. كنحك الثومه بحال هكا. بحال هكا. وعاد اخوتي كنقادها بالماء، ندير شوية الماء. سير خذها. كنتحرك بحال نحرك بحال هكا تنسجم معنا نوريك. خذي نسمع بقيتي تغداي ما تاكلش. ما تغدايش، غتاكلي هذاك وما غتغدايش. خوتي غنزيد شوية الماء. انا خوتي ما كاين ما احسن من الايد بحال هكا باش يتخلط كلشي. حيت اليد اخوتي هي اللي كتحرك. انا جبت ال force حيت جريتو شوية، غنزيد شوية ال force راه باش ما يجيش حلو. باش ما يجيش جاري بزاف. غنزيد شويه الفورص، صافي خويت كاع، غنقص بحال هكا. غنحيدو من هذا الشوقه بما درت هذا كملته. انا عاوتاني غنزيد شويه هاكا. غنوريكم الله سميتو كي خاصو يكون. هانتوما اخوتي بحال هكا، نحطوه على جنب بحال هكا. نخلي اخوتي هذا، هانتوما اخوتي بحال هكا اخوتي. نمشي ندوق هنا. دابا اخوتي طاب. هانتوما اخوتي شو اخوتي، هانتوما دابا اخوتي ما عنديش ما ندير نطيبوش دابا، ما نديرش البانا دابا، حيت بغيت غير تنقرب نحط عاد نديرها، حيت باش ما تشربش، باش ما تشربش ليا البانا، تنشفش ليا. حتى نقرب نوجد كامل عاد نشعل عليه وندير بانا ونحطها ونوريكم الطريقه اخوتي. دابا اخوتي غندير البوطه وغنبدا نقلي في البطاطا ونرجع معاكم. غنوريكم اخوتي الفلفله راها طابت. هانتوما اخوتي، هانتوما الفلفله كيفاش دارت، كيفاش ولات. شوفوا اخوتي، هانتوما بحال مقليه بالزيت. هانت دغيا غير تبرد غتقشر معاكم بسهوله، غتقشر هانت بسهوله غتقشر. غير دابا حيت سخونه ما قدرتش نحط على يدي، غير غتبرد شويه وغنقشرها. هانتوما بحال اللي مقلي، بحال اللي قليتوها. غنحطها هنا على جنب حتى تبرد، عاد نكمل نبدا نقلي بطاطا ونقلي الدنجال اخوتي. غير غطسو بحال هكا، كنغطسو بحال هكا وكنقلي. انا غنوريكم الطريقه، غير كنغطسو كنقلي وسميتو. عاد نحط الطابله ونوريكم اخوتي. ها نتوما اخوتي دابا كنقلي في الدنجال وكنقلي في البطاطا. انا قليت القليه الوحده، شوفوا اخوتي كيفاش كتجي واقفه. ها نتوما. هانتوما ها شي كي كتجي خوتي مقرمله بحال هكا. وهاي بطاطا. وها نتوما خوتي هنا دابا غادي نديرو حطو هكا. ها نتوما خوتي هاد الوصفة هاد التخليطه اللي درت هنا كتجي بنينه، كتعطي كتجي البنه، كتجي بنينه. ها ايد شاده فيها السيليكون، ايد كنحرك بيها. نخلوه كيتقلى مزيان. البطاطا ما كنقلبهاش حتى كتحمر، عاد كنقلبها. نسالي سميتو خوتي، نسالي هاد الفنجان، نسالي ورجع معاكم. ها نتوما خوتي الفلفله من بعد ما قطعتها شو كي كتجي بحال مقلية ديال الفران، كديروها في الفران كدهنوها بحال مقلية خوتي. ها نتوما هذه حسن من المقلي. المقلي كطشطش لكم الزيت وكتفرقع بزاف. دهنوها وديروها في الفران وهانتوما غتجربوا خوتي. اللي ما مجربهاش راه غيجربوا غيقول لك ردوا عليا. هانتوما خوتي انا درت هاد البسيكات راها déjà تحمروا. انا كنبغيهم محمرين. انا شعلت اخوتي على هادو، على هذا. دابا خوتي غندير بانا. بانا ديال الطبخ. هانتوما خوتي غنحيد اخوتي البسيكات. غنطفي عليهم، نطفي على البوطه خوتي. غنحركو هكا، غنزيدو خوتي شوية الحليب. وغنجهد البوطه باش يتفخ. هانتوما خوتي بحال هكا خوتي. بحال هكا. نزيد شوية غير جهد بحال هكاك معلقه، جهد معلقه ديال جوج معالق ديال الحليب حتى لثلاثة اللي بغيتو. اللي كيبغي يبقى la sauce يخلي la sauce بحال هكا. اخوتي غنخليه يطبخ بحال هكا. خوتي بما وجدت الطابله، بقاو بحال هكا. بما جيت نحط داكشي في الطابله. شنو خاصني ندير عاوتاني؟ نسيت. راه كنا مع هاد الشيء كتلف اخوتي، مع تعطلت على الغدا والدريات الفلسطيني عليا. غيبان لكم كيف بدا يتعلق. صافي طفيو عليه باش تخليو لاصوص. دابا انت خوتي طفيت عليه، دابا ها هو تعلق، راه دغيا كيشرب. انا خوتي نحط في الطابلو ونوريكم. وها نتوما خوتي دابا ها انا حطيت الغدا ديالي، هذا هو. شوفوا خوتي ال funghi، وهذا هاي الخبيزه، une salade، بالصحة والراحة خوتي.